الطريقة الاحترافية لرسم الأشجار في منظر طبيعي لكل فئات الرسامين. طبقة ديال الماء نبدا بها هي الأولى باش نلين الصباغة. بالنسبة لصباغة الأكريليك كندير الماء، بالنسبة للصباغة الزيتية كندير الوايت سبيريت أو التوربانتين، يعني الماء ديال الزيت، الماء الحار اللي كيلين صباغة الزيت. هنا كنستعمل الماء، ولاحظوا الطبقة اللي كدوزت الفوق لتحت ما كيهمنيش لانني غنرسم السماء الفوق. الان اللون الاصفر، وشوفوا الصباغه الان مني درت الماء، شوفوا الليونه والسلاسل اللي كنخدم بها، لانها الطبقه مهمه في الاستعمال ديال الاكريليك وصباغه الاكريليك. ضفت اللون الابيض الوسط باش ندير تدرج ويبقى اللون الاصفر قوي من الجوانب. ولاحظوا الفرشاة والحجم ديالها، وشوفوا المساحة اللي لونت فيها السماء. في الجوانب غندير اللون اوكر، اصفر اوكر مع بنفسجي وابيض. ولاحظوا الدرجة اللي عطاني اللون، غنحاول نضيفه من الجوانب كتضليل وندير تدرج في اللون الاصفر. البنفسجي من الفوق، الا دمجتو من الاحسن دمجو مع الاصفر، من الاحسن. الا ما دمجتوش نتوما غتشوفوا كيفاش غيعطي من بعد. يعني عملية الإدماج هنا ماشي ضرورية 100%، لأن اللون الأصفر قريب تقريبا من الأبيض، لذلك ما كيخليش أثر مع اللون البنفسجي خافت. شوفوا الآن مساحة اللون البنفسجي مع الأصفر والشكل اللي كون ليا وسط اللوحة. بقات المساحة لتحت ما غاديش نخدم عليها الآن، غادي نحاول ندير سحب ثم ندمج شيء من اللون البنفسجي لتحت. اللون الاسود مع البنفسجي والاصفر بديت كنرسم السحب الان. ولاحظوا درجه اللون رغم انها قاتمه، راه كتشوفوا كيبان فيها الاثار ديال اللون البنفسجي والاصفر كيف ما شفتوا، لان الالوان كتعطيني انطلاقه جديده لالوان اخرى مع الحفاظ على التركيبه الاولى ديال الالوان. شوفوا هاد السحابه كيفاش دايره في الشكل، جايه من الفوق لتحت، وحاولت ندمجها باش ما تبانش معزوله وتبان مكتله. غندير نفس التركيبه ديال الالوان في السحب. السحابه الاولى كيف ما قلت درت فيها البنفسجي والاسود وشيء من الاصفر اوكر، الثانيه كذلك، الثالثه غادي نحاول ندخل فيها. اولا بعدا غندير الشمس باللون الابيض، لاحظوا غندير قرص، ثم غنضيف على التركيبه اللون اوكر، اصفر اوكر. شوفوا التغيير اللي كاين. لماذا هنا اللون اوكر؟ لان الشمس كتعطي ديك الاضاءه على اللون ديال السحب، كيبان بهذه الطريقه، لان في الاصل السحب كتبان غير مضببه، كتعطي هذاك اللون كينعكس عليه البنفسجي الفوق والاصفر لتحت. اما بالنسبه لتحت فالاصفر باين واضح، لذلك السحابه كتبان بهذا اللون. ثم غادي نضيف اللون اصفر اوكر على الجوانب ديال السحابه الاولى، وتبان في الاخير التركيبه ديال الالوان كلها اللي درت في الاول، البنفسجي والاصفر اوكر وشيء من الاسود كيف ما شفتوا. ثم نعطي اضاءه للسحب باللون ابيض اللي ضفت لي شيء من الاصفر قليل. ولاحظوا الاضاءه هنا بخطوط رقيقه فقط، لان انعكاس اللون ديال الشمس كيضرب بالنسبه للسحابه الفوق لتحت، وبالنسبه للسحابه لتحت الفوق ولتحت كذلك. لاحظوا كيفاش غندير الاضاءه، ضروري غادي نعطي اضاءه خفيفه. لاحظوا السحابه اللي الوسطى هي غادي نعطيها اضاءه خفيفه فيها الاصفر والابيض. نعاود ناكد الاضاءه بفرشه الانجولو، راه مجرد خطوط كيف ما كتشوفوا، خطوط رقيقه فقط، لان الانعكاس يمشي لذاك الاتجاه ديال الجوانب ديال السحب. ثم نحاول ناكد اللون الاصفر من الجوانب ونخلي الابيض باش نعطي واحد الانعكاس واضح وبين للون الابيض. الان غادي ندير لون تيركواز وسط اللوحه باش نبدا مراحل اخرى ديال التفاصيل ديال الاشجار والتلال. هذه تله غتبان على مستوى خط الافق، يعني مضببه منعكس عليها الوان السماء، كتبان بهذا الشكل. هي في حقيقه الامر خضراء، ولكن هذا اللون عطاها الانعكاس ديال اللون اصفر اوكر. ثم غندير واحد المجموعه ديال الاشجار، يعني غابه بعيده باللون الازرق والبنفسجي والاخضر خفيف
ولاحظوا درجة اللون. وغادي نحاول نحيط عليه اللون بنفسجي وازرق وندمجو، يعني نسيحو بالفرشاة كيف ما كتشوفوا باش يبان واحد تله وشاطئ تما، لانني غندير واحد البحيره بعيده. وشوفوا الطريقه ديال التلوين هنا، غنحاول ندير الالوان مضببه لانها غتبان في الاخير خلفيه ديال منظر طبيعي فقط، لذلك تفاصيلها ما خصهاش تبان. لون اوكر من جديد غيكون على جوانب الشاطئ اللي كاينه في هاد الغابه. ولاحظوا كيفاش درت في الجوانب ديال هاد الغابه، ثم اللون الابيض اللي غيبين لي الامواج اللي سايحه على بحيره تما. شوفوا الطريقه باش غنوزع اللون الابيض بفرشاه الانجولو مره اخرى، ثم نعطي اضاءه باللون الاخضر لهذه الاشجار. واللون الاخضر غينسجم مع هذا اللون، لانه في الاصل هذا الظل ديال هذه الاشجار هو في الاصل راه اخضر، ولكن عطى لي انعكاس ديال الخلفيه ديال التلال اللي كتبان في اللون تيركواز. حاولوا تفهموا هذه الخصيصه، لان في الاصل انعكاس الوان السماء هو اللي عطى هذه المنظومه ديال الالوان. ندير ضربات بعدا باللون الاخضر ونضيف لها لون اصفر من الفوق باش تبان اضاءه خفيفه، ثم نجيب السكين المثلث وندير خطوط افقيه باللون الابيض غتبين لنا نقطه انعكاس الاشجار على بحيره خفيفه. لاحظوا المعالم ديال البحيره بدات كتبان رغم انها بعيده، واللي غيبين هذا الشيء هو التفاصيل اللي غنديرها في مقدمه الصوره اللي هي اشجار. تركيبه ديال الاشجار غتكون في مقدمه الصوره هي اللي غتعطينا العنوان ديال هذا المنظر اللي درنا. غنبدا بسم الله في اللون الاصفر اوكر والاخضر والاسود. شوفوا كيفاش عطاني اللون هنا، يعني مختلف على الالوان الاخرى. هذه تركيبه اخرى غتعطي انعكاس هذا اللون اللي في جانب البحيره اللي هو الاوكر. الاشجار غنضيف لها اللون اسود واخضر. شوفوا اللون كيفاش كنغيروا مره مره، لان هذه الاشجار قويه وخايده من انعكاس ديال الوان السماء لون الظل. لاحظوا نحاول دائما نجيب الاشجار تل تحت باش نبين تركيبه ديال الاشجار في مقدمه الصوره. وكيف ما كتشوفوا راني كناخذ من منظر طبيعي. لاحظوا نحاول نجيب لون اسود وازرق واخضر مره اخرى، ونخدم بفرشاه المروحه باش ندير اشجار الصنوبر بضربات عموديه. لاحظوا الضربات العموديه، نحاول ندير الاوراق ونحاول نسطح حتى فرشاه المروحه باش تعطيني الاوراق. هنا غتبداو تشوفوا التركيبه ديال الاشجار كيفاش غتبين لنا المنظر اللي درت في الاول ديال الاشجار والبحيره على الجوانب كيفاش غتبدا تبان، لان كل جزء من المنظر راه كيبين الجزء الاخر والوضعيه ديالو، لا من ناحيه الابعاد ولا من ناحيه اللون. ندير اشجار اخرى كذلك ديال الصنوبر. هذه تقريبا كلها اشجار صنوبر، اشكال وانواع ديال اشجار الصنوبر في هذه التركيبه ديال مقدمه الصوره. لون اسود وازرق واخضر مره اخرى بفرشاه المروحه. الان غندير اشجار اخرى للصنوبر وغنبدل اللون، نضيف الاخضر والاصفر والازرق مره اخرى على الجهه اليسرى. شوفوا الطريقه ديال رسم اشجار الصنوبر بفرشاه المروحه. كندير خط عمودي من الفوق وندير الاوراق بضربات افقيه، ثم نختم باشجار اخرى صنوبر، شجره كبيره صنوبر، ونحاول نملأ الفراغ باللون ديال الاسود والاخضر. لاحظوا المساحه اللي غادي نلون فيها هاد الاشجار، ثم كتبقى لي مساحه لتحت فين ندير تله ديال الاشجار او تله ديال العشب والخضره والمروج، دائما باللون اسود واخضر وازرق. هنا في هذه التركيبه الى لاحظتوا ردوا معايا البال مره اخرى للاشجار البعيده كيفاش بدات كتبان. غادي ندير الان اضاءه للاشجار اللي بديت فيها في الاول باللون الاصفر والاوكر والاخضر. اصفر اوكر والاصفر عادي الحامضي والاخضر، وبعض
اللون الاسود، قليل من اللون الاسود. غنعطي اضاءه قويه من الجوانب ديما على الجهه اليسرى، باعتبار الانعكاس جاي على الجهه اليسرى. ثم غتشوفوا هاد التركيبه ديال الاشجار كيفاش غنعطيها الاضاءه من الجهه اليسرى، مع يعني اختلاف وضعيه الاشجار. ومن بعد غتعرفوا علاش غادي نعطي اضاءه من الجهه اليسرى. ثم ندير جذوع باللون الاصفر والابيض بالسكين. لاحظوا ضربات ديال السكين بخطوط عموديه مائله باش تحدد ليا حتى الجذوع. الان غادي ندير باللون اسود بوحدو معزول، غندير الظل ديال البيت غيكون تما، نبنيه هو الاول الظل ديال البيت ونخليه حتى ينشف ونرجع ليه. الان غنبدا الاضاءه باللون اخضر، اي لون ممكن تستعملوه، الاخضر بالضبط. شوفوا هاد الدرجه اختاريتها يعني باجتهاد لانها كتناسب المنظر، لان شوفوا الخلفيه الاولى اللي درنا عليها الاخضر كيفاش كتبان، لذلك غندير بعض الالوان متشابهه او قريبه في التشابه. الاخضر هنا دمجت فيه الازرق والاصفر وشيء من الاصفر اوكر. لاحظوا الضربات ديال الاضاءه على الجهه اليسرى. نمشي للشجره الاخرى اللي شبيهه بهذه الشجره باش نتجه الاشجار الاخرى اللي غتكون بلون اخر ونضيف لها بعض اللون الاصفر. وشوفوا كيفيه اضاءه الجهه اليسرى ديال الاشجار، ماشي نكتلها يعني نديرها كتل، نحاول ندخل ونخرج في الضربات، يعني ما نديرش المساحه كلها في اتجاه واحد، نحاول ندخل ببعض الضربات ونخرج ببعض الضربات باش تبان اشجار وتبان حركه الاوراق في الاشجار باينه في المنظر الطبيعي. ثم نحاول ندير جذوع باللون اسود، راه غيكون معزول هنا، الظل ديالو نبدا به هو الاول، ثم من بعد غندير الاضاءه على الجوانب باش تبان الجذوع. الان غندير الظل فقط، من بعد غادي ندير الاضاءه اللي غتبين لي هاد الجذوع واضحه وباينه. غنضيف اللون الاصفر على اللون الاخضر باش ندير تدرج لوني للون الاخضر في شجره الصنوبر الاولى بفرشاه الانجلو مره اخرى. لاحظوا الضربات على الجهه اليسرى، ضربات خفيفه، نحاول نضرب من جهه شويه ونعاود ننتقل لجهه اخرى باش نعطي اضاءات لا ساعات فقط للاضاءه باش تبان الالوان محترمه وعندها قيمه. الا كدست الالوان ودرتها بكثره راه ما غتعطينيش المعنى ديال التدرج اللوني وما تعطينيش حتى الكميه يعني المقنعه في لون الاضاءه. لاحظوا الضربات، نحاول نضيف اللون الابيض مره اخرى على الاصفر والاخضر باش ندير اضاءه اخيره، ثم نعطي اضاءه للجذوع من الجوانب. لاحظوا عمليه توزيع الاضاءه بفرشاه الانجلو الرقيقه من جهه، ثم على الجهه اليمنى كذلك نضيف عليها البنفسجي باش يعطيني اضاءه من الجهه اليمنى، وبهذا نكون درت جذوع خفيفه. لاحظوا نحاول نضيف الابيض مره اخرى باش ناكد الاضاءه، نعطي اضاءه قويه باللون الابيض وندير جذوع رقيقه جدا باللون الابيض مره اخرى. غنخرجها من الجهه اللي فيها الاضاءه. لاحظوا جذوع خفيفه، 3 أو 2 جذوع اللي غتبين لي يعني الانعكاس الضوئي ديال الجذوع والوضعيه ديال جذوع في هاد الاشجار. ثم اللون الاوكر الان، الاصفر اوكر مع الاحمر والبنفسجي. شوفوا اللون الان كيفاش بان. غادي نديرو في اشجار الصنوبر لوسط الشجرتين، نضرب ما بين الفينه والاخرى ونخلي دائما فراغات للون الاول باش ما نقتلش اللون ديال الظل. وهذه المساله راه ديما كنبه لها، لان الا قتلت اللون الاول ما عندي حتى معنى في الرسم ديالي. غنخلي دائما واحد الفراغات ديال لون الظل هو اللي كيعطيني ديك النظره الاحترافيه الواقعيه في اي منظر. ندير الجذوع بالسكين باللون اصفر وابيض، ثم نعطي اضاءه اخرى باضافه اللون الاصفر على اللون الاوكر والاخضر. لاحظوا من الجوانب بضربات خفيفه.
الان بان لي المنظر رائع ديال الاشجار الصنوبر الطويله. نمشي للجهه اليسرى، اقصى الجهه اليسرى، الاخضر غادي نحاول نبدلو، نعطيه اضافه ديال اللون الازرق باش يبين الاشجار مختلفه على الاخرى. لان كما اقول دائما في اي مجموعه ديال العناصر في منظر طبيعي راه كتكون الالوان رغم انها واحده الانعكاسات الضوئيه مختلفه. يقدر يكون اخضر بلمسه الاصفر، او اخضر بلمسه الازرق، او اخضر بلمسه الاسود، وهكذا على حساب الوضعيه ديال الضوء والظل في كل عنصر طبيعي. لاحظوا كيفاش وزعت الاشجار والجذوع بنفس الطريقه اللي بديت بها. نكمل الجذوع في هذه الجهه. نبدا الان في تاكيد اللون الاسود ديال البيت، لان بان لي البيت يعني ما بقاش كيبان. ثم نوزع الان هاد الحشائش والمروج لتحت في ديك المنطقه اللي كتبان سوداء، لاحظوا، وهي راه باللون الاخضر. نوزع الان حشائش باللون الاخضر ومروج بفرشاه الانجولو. لاحظوا الضربات، نبدا من اليسار الى اليمين في خطوط مائله افقيه. ولاحظوا درجه اللون الان، رغم انه اخضر مختلف شيئا ما على الالوان الخضراء الاخرى. وهذه هي المنظومه، وهذا هو السر. دائما نحاول نغير الالوان في تركيبه واحده وفي منطقه واحده باش نحترم يعني انعكاس الضوء ودرجه الالوان. لاحظوا الان ضفت اللون الاصفر على نفس الطبقه ديال اللون الاخضر والابيض باش نعطي تنوع، ثم الاصفر اوكر مع شيء من البرتقالي. شوفوا درجه الالوان باش ندير واحد التنوع. ثم ندير بعض الضربات ديال تساقط الاوراق، لاحظوا، بنقط وجرات نديرها فوق داك الضربات الاولى اللي درت. ثم اللون الاحمر بفرشاه الانجولو، اللون الاحمر ضفت عليه اللون الاصفر، اعطاني هاد الدرجه، درجه جميله للون الاحمر. ثم اللون الاصفر من فوقه. لاحظوا على الجوانب غادي ندير اللون الاصفر. بطبيعه الحال خاصني نبين الانعكاس الضوئي ديال الوان السماء. اللون الاصفر غنضيف عليه اللون الابيض على الجوانب، ونعطي شيء من اللون الابيض خافت مع اللون الاصفر بخطوط. ثم لتحت غندير لون بنفسجي واسود. لاحظوا بنفسجي والاسود والابيض بطبيعه الحال كيفاش غيعطي لتحت. نحاول نديرو في الجهه المقابله للظل، غتبين واحد الاضاءه ومعها ظل. لاحظوا. ثم غندير اللون اصفر اوكر مع البنفسجي والاخضر على الجهه المقابله للضوء وغير منعكسه، لان الظل ديال الشجره هو اللي كينعكس عليها. ثم اللون الاخضر غندير حشائش بفرشاه الانجولو الاخرى العريضه. وشوفوا الطبقه ديال اللون، درجه اللون مختلفه لان فيها شيء من اللون الاخضر والازرق والابيض. ثم نضيف كذلك الضربات على الجوانب باش نعطي نفس الدرجه في الجوانب. الان غادي نبدا نبين في صخور واحجار على الجوانب باللون البني. غنعطي اضاءه على الجهه اليسرى، وحنا مشينا على هذا النسق، درنا الاضاءه في جميع العناصر على الجهه اليسرى. شوفوا الان كيفاش تشكل المنظر الطبيعي بهذه الطريقه ديال الانعكاس الضوئي على الجهه اليسرى. اللون الابيض غنديرو في ديك الجهه اللي على البيت باش يبين واحد لسعه ضوئيه كاينه في ديك النقطه بالضبط. وضروري كيخرج لي الضوء في شي جهات خاصني نحترمه، ونحاول دائما عيني يعني غتشوف كل شيء، كاع الاضاءات اللي كاينين وكاع العناصر ديال المنظر. شوفوا هنا هذه الاضاءه اللي فيها اللون اصفر فستقي درتو على جانب البيت، ثم لتحت ديال المروج ودرت لي خط يعني كانعكاس ضوئي وسط المروج. ونزيد نضيف بعض الانعكاسات الضوئيه باش نعطي الاضاءات بشكل قانوني. اللون الابيض غيعطي لي انعكاس ديال البيت، لان البيت وقرميد البيت وحائط البيت باللون الابيض ضروري خاصو يعطي انعكاسات في هذه الزوايا. الان غادي ندير لون ظل ديال
صخور ومروج هنا في مقدمة الصورة، اللون الأسود والأزرق والأخضر، شوفوا درجة اللون. ثم غندير طريق، نبدأ باللون الأخضر على الجهة اللي درت فيها المروج باش يبان لي انعكاس، ونبدأ بالمروج اللي في مقدمة الصورة هي الأولى، ورسم صخرة كبيرة باللون أسود وأحمر، أو ندير اللون أسود والأحمر والبنفسجي كيعطيني لون بني قوي بنكهة الأسود. غندير الآن لون بني، لاحظوا اللون أسود وأحمر نبدأ به، لأن هذه طريق نبدأ به هو الأول، ونبدأ ندرجو جهة اليمين. علاش؟ لأن هذه الجهة معرضة بالضبط للإضاءة، وهي موازية لمنطقة الأشجار اللي درت في الأول. لاحظوا الانعكاس الضوئي ديال البحيرة اللي قدام الأشجار كتبان أمامها، لذلك هذا الانعكاس تابع وموازي لهذيك المنطقة اللي في خط الأفق. وحاولوا تشوفوا كيفاش غتنسجم هذه الإضاءة وهذا التدرج اللوني اللي درت مع زاوية خط الأفق. ثم نحاول نجر اللون الأسود نحو الطريق باش نبين ظل ديال الأحجار والصخور على هذه الجهة. ولاحظوا كيفاش كتبان الآن تركيبة ديال الألوان. ثم ندير حشائش ومروج في مقدمة الصورة باللون الأخضر، كتسهل لي هذه العملية ديال توزيع الحشائش والمروج في مقدمة الصورة، لأنني بنيت أولا لون الظل، يبقى لي غير التوزيع ديال الحشائش والمروج هنا. واللون مني كيكون قوي كتستقبلوا الألوان ديال الإضاءة بكل فرح، كتستقبلوا وهي فرحانة، لأن الإضاءة كتنسجم انسجام قوي مع لون الظل. لون بني غنديرو في الجهة اللي فيها الظل ديال الصخر، ثم ندرجو نضيف اللون الأبيض والأصفر عليه من الفوق، وندير تدرج باش نبين صخور وأتربة. ولاحظوا العملية ديال الجر ديال الفرشاة وطريقة الجر السلسة. نزيد اللون الأصفر والأبيض باش نبين بعض الأتربة والأشجار اللي غندير الآن باللون أسود وأخضر. لاحظوا العملية ديال توزيع ظل الأشجار على الجهة اليمنى. غتبقى لي هذه العملية هي اللي غادي تختم لي جمالية المنظر. لاحظوا الضربات ديال توزيع لون الظل بالفرشاة، والتوزيع هنا راه سهل جدا. كتبقى لي عملية الإدماج بالماء، نديرها من الفوق باش تبين لي الانعكاس الضوئي. نبدا نوزع الآن في اللون البني، شوفوا اللون البني كي داير، درت فيه الأصفر والأحمر والأسود والأبيض. نبدا نوزعوه هو الأول، لأن هاد الأشجار غتكون بهذا اللون وغامقة ومنعكس عليها حتى الأتربة اللي كاينة لتحت. على الجهة اليسرى دائما نمشي على نفس التركيبة ونفس النسق والطريقة اللي بديت في الأول. نضيف لها لون أخضر بنكهة الأصفر. ولاحظوا اللون الأخضر مختلف على الألوان الأخرى اللي درت، لأن هذا مباشر لألوان السماء، كينتمي لألوان السماء، والانعكاس غيكون من ألوان السماء. نضيف عليه اللون أبيض وأصفر باش يعطيني ديك الإضاءة اللي باينة. ثم نضيف اللون أبيض مرة أخرى ونضرب من الجوانب حتى نبين إضاءة رائعة. غادي نشوفوا كيفاش غتلعب الفرشاة هنا دورها في توزيع الإضاءة. الآن الجذوع نديرها باللون أسود هي الأولى، ثم نعطيها الإضاءة ديالها في الأخير. بعدها غادي نكمل التوزيع ديال الحشائش تحت والمروج باللون أخضر باش نغني هذه المساحة وتبان قوية. ولاحظوا مرة أخرى اللون الأخضر كيفاش داير ودرجة اللون الأخضر. مني غنغني هذه المساحة غنمشي للإضاءة ديال الجذوع اللي درت باللون أبيض وأصفر على الجهة اليسرى دائما بخطوط، وندير بعض الخطوط على الجوانب كذلك باش تبين الانعكاس الضوئي ديال الجذوع. بطبيعة الحال هذه العملية كنديرها في المنطقة اللي فيها لون الظل. كتبقى لي العملية ديال التضليل تحت في الطريق وتبين لي وضعية التلال. لاحظوا الوضعية كيفاش دايرة مائلة شيئا ما، وكتبين بأن هذا الطريق منحدر نحو حافة. بهذه الوضعية مني غادي ندير هاد الظل تحت كيفاش غتبان. نحاول ندير لون قاتم تما، ثم نوزع
اللون اسود مع الاحمر والبني هنا في هذه الجهه، باش تبان لي انعكاس الظلي، وباش يعني تعطينا توحي لنا بان اشجار هناك في الخلفيه ديال المنظر. ندير نوافذ باللون البني، نوافذ للبيت وباب، لاحظوا بفرشاة لسان الطير الرقيقة، ثم نعطيها بعض الظل باللون ازرق وبنفسجي وبعض الضربات، لاحظوا، ثم ندير ظل باللون اسود واخضر، وندير واحد الجذع ديال شجره رقيقه غتكون هي اخر مرحله في هذا المنظر ديال الاشجار. لاحظوا اللون الاسود والاحمر، ندير جذوع رقيقه، نضرب بضربات يعني فرشاة الانجولو باللون الاسود والاخضر والاصفر. لاحظوا كيفاش غنضرب الضربات باش نبين لون ظل الاشجار والاوراق ديال هذه الشجره، ونعطي اضاءه من الجوانب باللون اصفر واخضر، وتكون هذه اخر مرحله لهذا المنظر الطبيعي. كيفيه رسم الاشجار الطريقه الاحترافيه لكل الفئات. كنتمنى من الله تكونوا خديتوا بعض التقنيات الجديده وعجبكم حتى المنظر، لانني عجبني انا هذا المنظر، واحبذ مثل هذه المناظر الجميله الخلابه اللي فيها الاشجار. ما تنسوش دائما دعم القناه من قريب او من بعيد بالاشتراك وبالضغط على اللايك وبتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. احيي كل احبابي المتواصلين المحبين الداعمين لهذه القناه الجميله، كنتمنى لكم التوفيق والنجاح الى حلقه مقبله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.